السلام عليكم، سعيد باللقاء معكم من جديد. وجودي غادي نبداو واحد البداية إن شاء الله، نتمنى أنها تكون موفقة ديال لي سوليسيون ديال الامتحان الوطني البكالوريا. إذا اليوم غادي نبداو كتجربة. غادي نديرو لا بارتي ميكانيك ديال العلوم التجريبية، يعني المسلك علوم فيزيائية خيار فرنسي. وغادي تكون هذه كبدايه ان شاء الله. من بعدها غادي نشوفوا الى راقكم هذه الطريقه هذه يمكن لنا نستمروا فيها. اذا وغادي نبداو في خلال هذا الفيديو. غادي نشوفوا المنهجيه كيفاش التعامل مع الامتحان، وفي نفس الوقت غادي تكون فرصه اننا غنديروا واحد ريفيزيون، واحد الرابيل ديال لا بارتي ميكانيك اللي كونسيرن هاد لا بارتي ديال هاد الامتحان. اذا غادي تكون هذه فرصه نراجعوا فيها لا بارتي اللي هي تيوريك يعني الدرس، وفي نفس الوقت غادي نديروا ليكزيرسيس ديال الامتحان. اذا في 2020 تحط هذا الامتحان هذا اللي تيتعلق الامر بليتود موفمون دو شيت فيرتيكال دون اون بي دون ان ليكيد فيسكو، يعني سقوط راسي ديال واحد الكره في سائل مائي. هي هذه. دونك غادي شنو المنهجيه؟ هو غادي نقراو التمرين كامل ونحاولوا نفهموه، ومن بعد غادي ندوزو نديرو رابيل دو كور، وغادي نبداو نخرجوا ان شاء الله التمرين ديالنا. On se propose d'étudier le mouvement de la chute verticale avec frottement fluide dans un liquide visqueux d'une bille homogène de masse M. À l'aide d'une caméra numérique et d'un logiciel adéquat, on suit l'évolution de la vitesse du centre d'inertie G de la bille lors de sa chute verticale dans un liquide visqueux. On étudie le mouvement de G dans un référentiel terrestre supposé galiléen. إذن أنا أو ميم طون كنقرا خاصني ضروري نسطر على دوك الكلمات اللي مهمين. دونك هنايا غاليليان، دونك جو بو ابليكي البي اف تي. On repère la position de G à chaque instant par son ordonnée Y sur l'axe vertical au G orienté vers le bas. هو هذا. Les forces de frottement fluide exercées sur la bille sont modélisées par la force F égale à moins K fois V fois G, avec V c'est la vitesse instantanée, يعني السرعة اللحظية، و K est une constante positive. On va négliger la poussée d'Archimède par rapport aux autres forces exercées sur la bille. إذا كنقراو كنحاول نفهم. إذا المسألة سهلة، غادي نلوح واحد الكرة، وهذيك الكرة غادي تتحرك، وكنسجل البوزيسيون ديالها بواحد اللوجيسيال، وعطاوني الفورس دو فروتمون التعبير ديالها، وغادي نيجليجيو لا بوسي دارشيميد. ومن طبيعه الحال كاينه لا فورس الاخرى اللي هي البوا بي تيغال ان في جي، يعني وزن الكره. فهمت؟ اذا هذا هو هاد لابارتي تنفهمها وكندوز ثاني كنقرا الاسئله. عطاوني لي دوني، عطاوني الجي، عطاوني لا ماس، وهنايا الاسئله. اذا اون ابليكون لا دوزيام لوا دو نيوتن sur la bille, montrer que l'évolution de l'équation différentielle هو اذا البي اف تي غادي نابليكيو، وغادي نديروا البروجيكسيون باش نخرجوا في هذه. trouver l'expression de la vitesse limite de G en fonction de GMK. de G ça veut dire هذا centre d'inertie. D'accord? En fonction de G, M et K. En troisième lieu, question 3, la courbe, la courbe هذه كتعطيني l'évolution ديال V en fonction de T. Représente l'évolution de V, centre d'inertie de la bille. Déterminer graphiquement, غنشوفوا graphiquement, ونبحثوا على la vitesse limite. Quatrième question, vérifie que dans le système international d'unité, l'équation du mouvement de G s'écrit de cette manière-là. D'accord? On va vérifier بأن داكوغ. هذا هو تنحاول نفهم اشنو الغرض. سانكيام كيستيون هي هذه الي دي دوني دو تابلو، عطاوني هاد لي دوني دو تابلو اي دو لا ميثود دو لير. دونك هذه كاينه في الكور، غادي نديرو ليها تو سويت اون ريفيزيون باش نعرفوا نذكروها. ان كالكوليو لاكسيليراسيون ا لانستون تي 1، وغادي نكالكوليو لا فيتيس في 3 ا لانستون تي 3، شاسون كو لو با هو هذاك ديك دلتا تي هي هذه. دونك كما كتعرفوا في هذا التيروم دولار كاين واحد الحاجه سميتها لو بوا. لو با هي واحد يعني واحد القيمه ديال الزمن كنبقاو نسجلوا فيها لحظات. مثلا فاش كندوز من هنا لهنا، دونك بطبيعه الحال كندوز 0.15 الثانيه، 0.015. هذا هو لو با ديال
فاش كنبقى نسجل يعني من لحظه الى اخرى. اذا هذا هو التمرين، يعني ماشي كما كتلاحظوا ماشي شي حاجه فهم. اذا هذا هو. اذا حنا غادي نديرو رابيل دو كور ديال لا بارتي كونسيرني، وغادي نجيو من بعد غادي نرجعوا ثاني للاسئله ونخدموهم ان شاء الله تعالى. اذا اش غادي ديروا؟ حاولوا تفكروا، خذوا واحد الوقت، ديروا بوز وفكروا يعني في هذا التمرين هذا، وغادي نديروا دابا الرابيل دو كور وغادي نديروا الحل ان شاء الله تعالى. فوالا. Rappel de cours. Donc, je vais rappeler l'équation différentielle de mouvement de la chute libre dans un liquide. D'accord? Il y a une ديال partie constante. غادي نكونسيديري واحد لا بي هي هذه، ها هي dans un liquide. دونك شنو هما لي فورس اللي كاينين؟ دونك هذا الكور كاين عندنا لو بوا، ها هو اللي هو ان فوا جي. فوالا. كاين عندي لا اف اي هي بوسي d'Archimedes. داكور؟ avec la masse MF هي غو ديال الفلويد، يعني لا ماس فوليميك ديال الفلويد فوا الفيتاس، الكتله الحجميه ديال الفلويد باردون فوا لو فوليوم، الحجم ديال الكره. من بعد كاين عندنا الفورس دو فروتمون، كيكون الصيغه ديالها بصفه عامه كتكتب على شكل موكا فوا في ان البوسونس ان فوا كا. ان اما تساوي واحد الا كان السرعه بطيئه يعني فيتاس فيبل، ولا جوج الا كانت يعني فيتاس كغوند. داكوغ؟ وتنابليكيو البي اف دي، هو هذا دوزيام لوا اللي طلبوا لينا نيت اصلا في هذا الامتحان. ولا سوم دي فورس تساوي ام اش جي، لان سوليد كنديروا لاكسيلاسيون ديال السونتر دينيرسي، هذا البوان جي. كما هادو هما لي فورس. كاينه الفروتمون هذه الخضراء، وكاينه البوسي دارشيميد، وكاين لو بوا. داكوغ؟ فين ما يكون عندك ليكيد مثلا خصك ضروري دير بوسي دارشيميد. فوالا. وانا غادي ندير لا بروجيكسيون. دونك نديرو لا بروجيكسيون مثلا، نعتبرو بعدا نعوضو، وغادي نديرو لا بروجيكسيون كوم سا. دونك سور كا الي ديريجي بويسك عندي هنايا دارو ام في جي، دونك كا اعتبروه نازل. داكور؟ فوالا ها هو شتي اعتبروه نازل. دونك كنديرو لا بروجيكسيون، وهذا هو الكور اللي كندير. لا بروجيكسيون جي غادي طيح زائد، هادي عندي ناقص والجي غادي تعطي زائد، دونك هي هادي. وعندي كا غادي تمشي بحالها، وعندي اش جي لاكسيليراسيون. ومن هنا تنصيب لاكسيليراسيون. والاكسيليراسيون شنو هي الاشتقاق ديال في. يمكن لي نبوزي هادي اون كونستونت هي هادي. داكور؟ وعندي هي الاشتقاق ديال في، يعني لا ديريفي ديال الفيتاس، وتنصيب هاد ليكواسيون. لاحظوا هنا الا كومبارينا الكور هذا الدرس مع اشنو قالوا لنا. يلا الا باقي متذكرين في المعطيات ديال التمرين قالوا لنا اون فا نيغليجي بوسيدات. دونك الامتحان البلو سامبل بلو فاسيل كو لو كور. فوالا سي سا. دونك هذا هو سميتو. هادشي اللي كانوا بطبيعه الحال باللي في واحد اللحظه معينه لا فيتاس تولي كونستونت، يعني كنوصل لو ريجيم ستاسيونير. دونك سا فو دير تنوصل لا فيتاس ليميت. جو بو كالكولي لا فيتاس ليميت من هنايا. هذا هو المقصود بالفيتاس ليميت. البارتيه الثانيه اللي غادي نراجعوه هو هذيك لا ميثود دولار. دونك هاد لا ميثود اللي كتعطينا يعني مراحل، يعني كيمكن ليا نبقى طالع بشويه حتى تنوصل الفيتاس ان انستون دوني. وبطبيعه الحال اون فوا نعرف الفيتاس يمكن لي نعرف لا بوزيسيون. Cette méthode comporte deux étapes de calcul qu'il faut répéter dans le temps. C'est une méthode itérative، يعني كتبقى تعاود. المرحله الاولى كنكالكوليو لاكسيليراسيون انيسيال. اش كيكونوا عاطينا هما؟ كيكونوا عاطينا لا فيتاس انيسيال. لا فيتاس انيسيال بطبيعه الحال تيكونوا عاطينا مثلا البوزيسيون انيسيال. دونك كونيسون لا فيتاس انيسيال، وبهذه العلاقه هذه يمكن لي نعرف لاكسيليراسيون انيسيال. اون فوا نعرف لاكسيليراسيون انيسيال كان يمكن لي نعرف لا فيتاس 1. علاش؟ لان عندنا واحد هذا هو لو با اللي قلنا، داك لو با دلتا تي. لان عندي ا زيرو هي دلتا في على دلتا تي اللي شنو هي؟ اللي هي في ان موان في زيرو. في زيرو عطاوها ليا، وبهذه العلاقه ملي ديتيرمينيت ا زيرو يمكن لي نستنتج في ان. دونك في اش غادي تكون هي في زيرو عند في ان. غادي نضربها هنا وندوز هاد في زيرو لهنا تعطيني في ان تيقال في زيرو زائد ا زيرو دلتا تي. دونك هنايا عرفت لا فيتاس. اون فوا نعرف لا فيتاس كندوز للمرحله الثانيه
داكوغ في ان كنعرف بها ا 1 لان ا 1 حتى هي بهذه العلاقه. هنا درنا 0 0 هنا 1 1. انا عرفت ا 1 و ا 1 تنعرف في 2 تنبقى غادي مرحله بمرحله. اذا عندنا هذا الطابلو هذا اللي غادي نشوفو. الطابلو هذا كنبقاو غاديين تي 0 عندي في 0 في 0 بهذه العلاقه غادي يمكن لي نديتيرميني فوالا في 0 يمكن لي نديتيرميني ا 0 و ا تي 1 يعني كنبدل يعني كنجي لهاد لانستون ديال تي 1 تيكال تي 0 بلس تي كيمكن لي نعرف في 1 وملي كنعرف في 1 كيمكن لي نعرف ا 1 ملي كنعرف ا 1 كنجي ثاني لحظه تي 2 تنعرف ثاني في 2 ونعرف ا 2 ونبقى غادي كوم سا شي. لاحظوا تنبقى غادي مرحله بمرحله حتى تنوصل لداكشي اللي بغيت. دونك تنوصل مثلا لواحد اللحظه التيريور نعرف فيها لاكسيلاسيون. هذه هي لا ميثود دو لير سي تري سامبل. دونك جو ريبيت à l'instant initial كنكون عارف في 0 connaissant V0 je détermine à 0 quand j'ai لحظة T1 je peux déterminer en connaissant V0 V1 lorsque connaissant V1 je remonte à V1 ou quand j'ai لحظة T2 avec A1 à l'instant T2 je remonte à V2 connaissant V2 je remonte à 2 et ainsi de suite. Quand j'ai à l'instant T3 je peux remonter à V3 connaissant A2 connaissant V3 je peux remonter à A3 et ainsi de suite. D'accord, c'est ça ديال la méthode de l'air. وهاد la méthode de l'air راه مذكوره في هذا الامتحان هذا وغادي انتم غادي تلاحظوا ان شاء الله يكون داكشي سامبل بسيط. فوالا غادي نبداو دابا الكاستيون الاولى. اش قالوا لنا الكاستيون الاولى؟ en appliquant la deuxième loi de Newton sur la vie montrer que l'équation différentielle du mouvement centre d'inertie s'écrit de cette manière. Donc غنبداو نجاوبوا. دونك اول حاجه لو سيستيم ايتودي هو لا بي. داكوغ لا بي فوالا هي هادي لا بي وكنديروا البيلون دي فورس. اشنو هما لي فورس؟ كاين عندنا لو بوا ها هو وكاين عندنا الفورس دو فروتمون. كاين لاحظوا كاين سميتو بويسك سي ان ليكيد فيسكيو دونك كاين عندنا بيان سور كاين عندنا لو بوسي دارشيميدس ولكن هما قالوا لنا في التمرين اون با نيغليجي البوسي دارشيميدس. دونك غادي يبقى عندي هادو بجوج. داكوغ دونك فوالا دونك هذا هو بي اف دي بي بلس اف تيغال ام ا وكندير لا بروجيكسيون بارابور ا ايكغيك. دونك لا بروجيكسيون اش قلنا هو البرودوي سكالير هو الجداء السلمي. دونك ساهله كتولي هادي ايكغيك ايكغيك فوالا كاينش مشكل. داكوغ حنا بغينا نوصلوا لهادي اذا كنعوض بي ايكغيك بويسك بي نازله و ايكغيك نازل غادي تكون تعطيني ام في جي و اف بويسك طالعه غادي تعطيني موا كا فوا في. ملي جاتنا هاد كا فوا في من المعطيات لان قالوا لنا رجعنا للمعطيات ديال التمرين قالوا لنا هنايا فوالا المعطيات ديال التمرين قالوا لنا بان اف فوالا تيقال موا كا فوا في. فوالا داكوغ وكنبقى غادي دونك سي صا. دونك فوالا دونك ها هي دابا بانت شتي غادي نديفيزي باغ ام باغتو وغادي تولي لي هادي الا ديفيزيت باغ ام غتولي كا سور ام وهنا هاد ام غتمشي وهاد ام غتمشي وهادي غادي ندوزها لعند في باش نجمع هادوك لي فيتاس باش تولي عندي ايكواسيون ديفيرونسيال بروميير اوردر افيك سكوند مومبر نون نول. هادي هي العلاقه اللي طلبوا لي. هو السؤال الاول دونك فاسيل هادي ايكواسيون ديفيرونسيال en temps. D'accord. Deuxième question. Trouvez l'expression de la vitesse limite de G, en fonction de Gm. Donc, كنجي اش هي la vitesse limite يعني نوصلوا لواحد الريجيم بيرمانون. لان لاحظوا هاد ليكواسيون هادي لاحظتوا بحال داكشي ديال الالكتريسيتي. تما عندنا لا طونسيون ياك عندنا لا طونسيون عندنا هنايا يقدر يكون عندي او دونك بحال داكشي ديال الالكتريسيتي. دونك عندي غيكون عندي ريجيم ستاسيونير ويكون عندي بطبيعه الحال ترانزيتوار واحد الريجيم ترانزيتوار يعني انتقالي نظام انتقالي والنظام يعني بيرمانون. فوالا دونك فهاد الريجيم بيرمانون غادي تولي هذيك فيتاس ليميت غتولي كونستونت. الا رجعنا لهاد المعادله غادي يعني غادي تولي هذيك كونستونت غادي تمشي في حالها. دونك بالتالي يمكن لي نستنتج
la vitesse limite, c'est-à-dire égale à 0. Donc, il y a la vitesse limite, il y a G fois M sur K. Il y a la vitesse limite. D'accord? هذا هو السؤال الثاني دونك اون فونكسيون دو ام جي. السؤال الثالث عطاونا هذا الغراف. La courbe de la représente l'évolution de la vitesse du centre kinétique G de la vie. Déterminer graphiquement la valeur de VL. D'accord? يعني graphiquement دابا هنا صرنا يعني تيوريكمون لا فالور. دونك بغينا حنا graphiquement. بالنسبه لهاد الكا هادي راه عندك ضغط لكم هذيك الكا ديال الرسول هادي كا ديال هادي واحد الثابته ديال داكشي ديال لي فروتمون. داكوغ كنجي غرافيكمون يعني غنمشي ستاسيونير لوسك لا فيتيس دوفيان كونستون دونك دوفيان كونستون دونك ايسي. داكوغ غرافيكمون دونك كنجي هنايا سا دون 1,5 تو سامبل. فوالا. Vérifie que dans le système international d'unité, l'équation différentielle du mouvement s'écrit de cette manière-là. Donc, اشنو عندنا باش نرجعوا لليكواسيون اللي عندنا ها هي هاد ليكواسيون اللي عندي. دونك يكفي انني نعوض هادي خصها تخرج ليا يعني يعني ندير لابليكاسيون نيميريك. دونك الى في لابليكاسيون نيميريك خصني نرجع لو تكست راهم عاطيني هنايا جي وعطيني ام ولكن ما عطينيش كا. داكوغ ولكن بويسك غرافيكمون جي تروفي هذيك في ال دونك يمكن لي جو بو رومونتي لهذيك لا فالور دو كا وبالتالي يمكن لي يعني نعبر على هذوك في لونيتي انترناسيونال. داكوغ دونك هادشي اللي غادي نديرو. Voilà, donc c'est ça. Donc, عندي quoi عندي G, عندي M. K sur M, c'est égal à G sur VL, c'est égal à cette valeur. هاد الفالور هي سماها كنعوضوها وهذيك G هي 10. Donc, je trouve tout. D'accord? Je remplace. Il n'y a pas de problème. D'accord? ولكن هادو خصني نعطي لونيتي انترناسيونال. هذا الماس يكون اون كيلوغرام والجي دونك لاكسيلراسيون ديال صافي متر بار سكوند او كاري. فوالا سي تري سامبل. دونك cinquième question. Donc à l'aide des données du tableau ci-contre et de la méthode de la calculer l'accélération هذا الطابلو هذا. Calcule l'accélération A1 à l'instant T1. À l'instant T1, donc, quand tu as ما عطوناش A1. Et bien sûr, السؤال الثاني ديال 5 la vitesse V3, sachant que le pas est tout simplement delta T est égal à 0,05 15 pardon. Donc voilà, donc هذا c'est la méthode de l'air اللي يلاه راجعناها شويه هذا دونك ماشي شي حاجه. دونك كيما قلنا الميثود دو لير هي كنبقى غادي كونيسون لا فيتيس انيسيال كنطلع لاكسيليراسيون انيسيال كونيسون لاكسيليراسيون كنطلع لاكسيليراسيون الفيتيس في 1 à l'instant T1 et ainsi de suite. D'accord? Voilà. Donc voilà غادي دوك هذه العمليه بسيطه. دونك بغاو هما لاكسيليراسيون A1. D'accord? L'accélération A1 à l'instant T1. دونك خصنا ضروري يكون عندنا لا فيتيس في 1. دونك كيفاش غادي نصيبوا ديك لا فيتيس في 1؟ دونك لاحظوا بان عندنا ديما اي تتساوي في زائد 1 ناقص في اي على دلتا تي والعلاقه ديال A1 هي 10. هذه العلاقه اللي يلاه بونطريناها يعني بعد قبل قليل هي هذه يعني غادي تكون A1 هي هي 10 ناقص 6,67 fois V1. Donc, pour calculer V1, on doit avoir A1. Voilà. D'ailleurs, عطاونا A1, pardon, عطاونا V1 هيا. Donc, V1 هيا. On peut remonter ل A1. Donc, هذه l'application ديالو كندير واحد valeur approchée بلا ما نكتبو كاع هادشي كامل. Donc, ça donne 9 mètres secondes moins 2. C'est très facile.
دونك هاد العلاقه هذه راه حنا مونطريناها. دونك حتى مثلا شي تلميذ الا ما استطاعش انه يتمكن انه يمونطريها يمكن يستعملها، يقول دابخي 4 اون ويكتب، ما كاين حتى مشكل وغادي تحسب ليه كونتي. داكوغ. السؤال الاخير، لا فيتيس في 3 à l'instant T1 sachant que le pas est tout simple. دونك دابا عندنا هنا عطاونا V2 عندنا A2. D'accord? Donc je peux remonter grâce à cette relation V3. غادي تكون V3. دونك هنا ما عطاونيش A3. D'accord? دونك غادي دونك ما عطاونيش A3. دونك غادي نجي ندير واحد العلاقه اللي غادي يكون فيها V3. غادي ندير A2 puisque A2 عندي، ندير A2 تيكالا V3 ناقص V2 على دلتا تي. تري سامبل هي هادي. دونك غادي تكون عندي V3 هي A2 fois delta T plus V2. Et je fais l'application numérique et je trouve V3. Voilà, donc c'est la fin de cette vidéo. J'espère que ça vous plaira. اذا نشكر الانتباه ديالكم، وان شاء الله الا عجبتكم الطريقه غادي يمكن لنا نستمروا فيها. دائما ناخذوا امتحان ونديروا الرابيل دو كور، يعني في نفس الوقت غادي نذكروا الكور وفي نفس الوقت نذكروا الامتحان، يعني نعرفوا كيفاش نتعاملوا مع الامتحان. دونك التعامل مع الامتحان سهل. اول حاجه كنشوف هذيك لابارتي كنقراها كامل وكنفهم باش كتعلق، وكنحاول نتذكر يعني الكور ديالي وكنطبقو. راه كما كتلاحظوا ما كاينش شي حاجه. شكرا والى اللقاء.